الصحفي الكبير. مساء الخير يا استاذ مكرم. مساء النور يا فندم. خلينا نبدا من النقطه الاحدث، وهي المؤتمر الصحفي اللي عقده وزيري الخارجيه التركي والقطري معا، واللي قالوه اكيد حضرتك تابعت اللي قالوه. تعليق حضرتك ايه على هذا المؤتمر؟ يعني انا بعتقد ان يعني القطريين والاتراك وقبلهم الامريكان بيحسوا انه مشروعهم يفشل، ان الامور تتطور في مصر في غير صالحهم، قدرة جماعة الاخوان المسلمين على الحشد تتضاءل. الجمعة اللي فاتت وعدوا بمظاهرات ضخمة تخرج فيها الملايين، خرجت بضع مئات في الشوارع الخلفية، لم تجرؤ على ان تظهر في الشوارع الرئيسية، وسرعان يعني ما امضت وقتا قصيرا واندثرت تحت ضغوط الجماهير. العمليات الارهابية التي كانوا يتصوروا انهم هيقنعوا العالم بانه لن يكون هناك امن واستقرار الا ان يتم الافراج عن مرسي ويتم دمج الاخوان المسلمين مرة اخرى في الحياة السياسية دون ان يسائل احد عن الجرائم التي ارتكبوها، اعتقد انها تخف حدتها. وحتى على جبهة سيناء واضح ان الجيش حقق كثير من الاشياء المهمة، قبض على عدد كبير جدا من اعضاء التنظيمات السلفية والجهادية، والموقف برمته بيطلب او على الاقل يفرض على كل الاطراف اعادة حساب الموقف. في اطار هذا كان اللقاء القطري التركي، وانا اظن ان في وسع الطرفين على وجه الاطلاق ان يغيروا اي معطيات من معطيات الموقف الموجود، لانه هو هزيمة الاخوان كانت قد تحققت بالفعل في 30 يونيو. طب هم عايزين ايه يا استاذ مكرم؟ طبعا يعني يعرفوا اساسا انه اذا هزمت جماعة الاخوان المسلمين وفشل مشروعها، سواء اللي هو يطابق في جوهره واصوله مشروع الشرق الاوسط الكبير، المشروع الذي كانوا يسمونه هنا المشروع الاسلامي، وما كشفوش عن اي حاجة من جبل الجليد ده اللي ظل كله تحت السطح، ثم اتضح انه هذا المشروع يتماهى تماما مع مشروع الشرق الاوسط الكبير، ويستهدف الى تفتيت ما بقي موحدا زي مصر، يستهدف ايضا كمان استنزاف الجيش المصري. لكن الهدف الاكبر لهذا المشروع هو تصفية القضية الفلسطينية في اطار انه حالة التكدس السكاني والانفجار السكاني الموجودة في غزة يمكن حلها كما يتصوروا على جبهة سيناء باعطائهم ما بين هو المشروع بتاع ايجال الون. نعم، مشروع ايجال الون هو تقريبا في يعني هو هذا المشروع يعني عمال يتغير ويتبدل، ولكن هو ما اختصاره تصفية القضية الفلسطينية على حساب الارض المصرية، وان هم يقتطعوا من سيناء ما يمكنهم من ان هم يحلوا هذه القضية. اما يحسوا ايضا كمان الاهم من ذلك انه هزيمة حكم جماعة الاخوان المسلمين وعلى هذا النحو السريع وفي فترة لم تزد على عام، ان ده بيهدد بخطر كافة المناطق التي تحكمها جماعة الاخوان المسلمين. ما من شك ان سقوط حكم جماعة الاخوان المسلمين سوف يؤثر على حكم حزب النهضة في تونس، واعتقد الحزب يترنح فيما يسمى باسبوع الرحيل في تونس. والحزب يترنح تحت طبعا ضغوط تحالفاته المشينة مع السلفية الجهادية التي أدت إلى قتل قطبين من أقطاب المعارضة، رغم أن الغنوشي يحاول أن يبدو مرنا عشرات المرات عن بديع وعن مرسي. الغنوشي قدم تنازلات كثيرة، قدم أكثر عقلانية، وكان أكثر عقلانيا منهم، وكان يحس بالفعل أنه لا يستطيع وحده أن يحكم تونس، ولكن ظلت علاقته بالسلفية الجهادية هذه العلاقة الملتبسة ظلت موضع يعني غضب
غني بها. ايضا كمان تركيا ليست بمنأى على التأثيرات. كلنا نعرف ان اردوغان رغم ما حققه لتركيا لكنه في النهاية عندما بدأ يقترب من الحريات الشخصية، وعندما بدأ بالفعل يضغط ويحاصر الطبقة الوسطى التركية، خرجت شباب التركي الى ميدان تقسيم، وهو يعني لم يتمكن من تصفية هذه العملية، وان افرط في استخدام القوة في محاولة تفريقها. النهارده اردوغان يعني تورط في تصريحات جاذبة ادعى فيها انه الانقلاب العسكري تم في مصر. معظم الصحف التركية المعارضة النهارده بتشن على الهجوم عليه، بتقول له الوثائق التي قدمتها لهذا الموضوع وثائق مزيفة. هو طلب من وكالة الاناضول ان ما تجيبش اي سيرة لهذا الموضوع نهائيا اقرارا بهزيمته. حزب الشعب المعارض يكبر، وآمال أردوغان نفسه في أن يكون رئيس تركيا القادم تبخرت دخانا في الهواء، إحساسه بأنه كان يمكن أن يضع دستورا جديدا، كل هذه الآمال. وأصبح مهمة أردوغان رغم الإنجازات التي حققها لتركيا، ورغم أنه هو تبنى على امتداد 11 سنة خطتين للتنمية أدت إلى أن تركيا أصبحت الدولة السادسة في أوروبا والدولة 16، لكنه كان يريد أن يقايض بهذه الإنجازات المادية على حرية الأفراد. وبدأ المرحلة الثانية اللي هو ما استخدمهاش في المرحلة الأولى، بدأ يحاول يتدخل في الحريات الشخصية، يقول ان الستات الاتراك لازم كل واحدة تجيب 3 أولاد، يتدخل في ملابس النساء، يتدخل في أشياء كثيرة كان يمكن ان هو يظل بعيد عنها، ومكتفيا برؤيته الأولانية انه المهم هو انجاز تنمية حقيقية توزع ثمارها بعد الان هذا المشهد اللي رأيناه هو مشهد ترنح انه او محاولة للثأر، ولا حضرتك بتصفه بايه؟ لا، في حقيقة مؤكدة. لو ترسخ الوضع في مصر سوف ينهار الوضع في تونس، وسوف يتأثر الوضع في تركيا، وبالتالي هو بيخوض معركة دفاعية، ويخوضها بقى ايه بكبرياء مزيف وبغروره الزائد عن الحد، وبإحساسه ان هو يستطيع. كان يمكن بالفعل انه عارف انه طبعا المشروع الاسلامي او مشروع الشرق الاوسط الكبير ايا كانت تسميته، كان اردوغان او تركيا هي مرشحة لان تكون هي القائدة الاساسية فيه، وان تركيا يمكن ان تكون نموذج للاسلام المعتدل. لكن لم يفطن مخططه المشروع، لان الطبقة الوسطى التركية كبرت، لان الشباب التركي لا يريد ان يقايض لقمة العيش بحريته، وبالتالي ده اللي وضع اردوغان في هذا المأزق الصعب. طيب دلوقتي لما بنتكلم على ده الموقف الامريكي، الموقف التركي والموقف القطري، الموقف الامريكي يبدو انه ملتبس بيتغير لحظة بعد لكن انا ملاحظ حاجة فيه، يعني صحيح انه الفريق السيسي قد خلافه مع امريكا في اطار عقلاني شديد، ولم يحاول ان يصنع من الولايات المتحدة عدوا، وقال لي ان مشكلتي كلها مع الامريكان ان المصريين لما جم يدوروا على الامريكان لقوا الامريكان انهم اداروا ظهرهم، وان احنا كنا نتمنى ان الامريكان يلعبوا دور ايجابي خاصة مع علاقتهم القوية بالاخوان المسلمين وبالمرسي، وانهم يصححوا بعض من سياساته، خاصة الناس دول لم يبدوا اي فهم لمعنى الدولة، ووصل الامر الى حد انهم اقاموا تحالف مشين مع تنظيم القاعدة. في واقع الامر انه اوباما شاف ان 30 يونيو لم تطح فقط بمرسي ولم تنهي حكم جماعة الاخوان المسلمين، ولكن اخذت مشروع الشرق الاوسط، يعني اخذت تزروه الريح، انتهى في 30 يونيو او على الاقل يعني تعرض لصدمة هائلة في 30 يونيو، وبالتالي يعني يكون انه وهي طبعا خطط بذل فيها الامريكان على الاقل عقدين من الزمان في محاولة ترتيب
وضع الشرق الاوسط على اساس جديد تلعب فيه جماعة الاخوان المسلمين دورا متآمرا لتصفية القضية الفلسطينية، كون ان هذا المشروع ينهار بين ليلة وضحاها طبعا وضع اوباما في مأزق. اوباما رجل في، يعني لا هو قادر على عقاب مصر عقابا، لانه يخشى ان عقاب مصر سوف يؤدي بالفعل الى انهيار نفوذ الولايات المتحدة في مصر والشرق الاوسط، ولا هو قادر على ان يعترف بمجمل الاخطاء الكبيرة اللي عملها في تحالفه مع الاخوان وفي امداد الاخوان بكميات ضخمة من الاموال وفي التواطؤ على الشعب المصري كله، بانه هو كمان يعني لم يكن عادلا ولم يكن منصفا. الاعتصام جواه مئات الاسلحة ويقول لك ده اعتصام سلمي. التظاهرات تخرج كل يوم تقطع الطرق على الناس وترش البيوت والناس برصاص عشوائي وتدمر مقرات الحكم والمحافظات وتقتل العشرات وتعطل مصالح العباد، ويصل الامر بعد ذلك الى جرائم ارهاب، فضلا عن المشهد المخيف في سيناء اللي نتج عن تواطؤ القاعدة وجماعة الاخوان المسلمين. ومع ذلك الامريكان لا يروا في المنظر كله الى ان الاعتصام رابعة وعدم اعتصام سلمي، وانه المظاهرات سلمية، وان لما المظاهرات بتخرج الى شوارع الامن المصري هو الذي يعتدي عليها وهو الذي يسقط عدد الضحايا وهو الذي يسقط ضحاياه. ما شافوش على وجه الاطلاق طلقات الرصاص ولا المدافع الرشاشة اللي كانت بتنطلق من فوق 6 اكتوبر و15 مايو على الناس. مش اسم الازبكية، ما شافوش اسم ازبكية، ما شافوش اسم الازبكية، ما شافوش الكنائس، ما شافوش المسخرة التي حدثت في مسجد الفتح طول النهار يضربوا في قسم الازبكية ثم تنسحب كتائب الاخوان باسلحتها الى مسجد الفتح. ما شافوش حجم الاسلحة التي طردت في رابعة العدوية، ما اكتشفوش ان في رابعة العدوية مذبح بتاع ده مجزرة لتعذيب الناس ومشيئة موجودة فيها. لم يروا اي حاجة الاخوان المسلمين، كل ما رأوه فقط انها تظاهرات سلمية. طبعا الوضع ده يعني حاطط اوباما في حرج بالغ، واظن انه سوء ادارته لعلاقاته مع مصر سوف يكون سببا من اسباب انهيار حكمه. الواضح انه في تصميم من الادارة الامريكية على عقاب مصر. يعني اوباما بيقول النهارده ان انا عارف كويس جدا انه لو انا خدت قرار بقطع المعونات او تعليقها فان هذا القرار لن يؤثر في سياسات مصر، وانه الادارة الانتقالية في مصر سواء يقصد السيسي او يقصد الحكومة او يقصد الرئيس المؤقت سوف تمضي في خططها. ومع ذلك كل التوجهات بتتجه النهاردة انه زي ما علق صفقة الاف-16 ربما يعلق ايضا صفقة من طائرات الاباتشي كان المفروض يتم تسليمها. بس هل ده يعني هيؤثر على قدرات الجيش المصري وهيؤثر على موقفه؟ لا يعني لا يؤثر على قدرات الجيش المصري وهم يعلموا ذلك، يعني انما يحتاج خطط اخرى، يحتاج تنوع السلاح، يحتاج انك تعالج مشكلة قطع الغيار اذا كبر الامر. لكن الامر المؤكد انه يمكن ان يقضي على نفوذ الولايات المتحدة في المنطقة. هي دي المسألة، انه دلوقتي يعني هم دايما بعد كل فترة من الفترات يبتدي يظهر سؤال في مراكز البحوث في الاول ثم ينتقل الى الادارة why they hate us، لماذا يكرهوننا؟ وكل مرة بيعملوا نفس الحكاية ويبتدوا يسألوا ذات السؤال كما لو كانوا بيتعاموا عن تصرفاتهم. هنا برضو هنرجع، هل هم مستعدين للمخاطرة بانه المصريين يكون لديهم مشاعر سلبية تجاه الادارة الامريكية؟ هم لديهم خوف شديد جدا من غضبة الشعب المصري، وزي ما بقول لك هم في موقف حرج، رجل هنا ورجل هناك، ويعرفوا بالفعل ان خسارة مصر تعني خسارة ضخمة للمصالح والاستراتيجية الامريكية، خاصة وانه ليس هناك ما يبرر الواقعة مع مصر. انت هتعمل واقعة مع مصر ليه؟
عشان انه 30 مليون مصري خرجوا الى الشوارع في جمعية عمومية للشعب المصري لا يمكن الطعن عليه. يعني اذا كان المصريين 55 مليون اللي بيروحوا الى صناديق الانتخابات وهم يشكلون الجمعية العمومية للشعب المصري، لما يخرج منهم على الاقل ما بين 30 و 35 مليون الى الشوارع طبقا للتقديرات الامريكية وطبقا للتقديرات كذا، علشان يقولوا اننا لم نعد نطيق صبرا على حكم جماعة الاخوان المسلمين بعد عام من الفشل الذريع وبعد سلسلة من الاخطاء المزرية اللي بدأت بحصار المحكمة الدستورية وبدأت بعد ذلك بخلق صراعات لا مبرر لها مع الجيش والشرطة والإعلام، وكل ده أوباما لا يفتح فمه والأمريكان لا يتكلمون رغم إلحاح كثير من مؤسسات الدولة المصرية على الأمريكان. من فضلكم تتدخلوا، من فضلكم حاولوا أن تنصح رئيس مرسي. نحن حريصين على بناء توافق وطني، نحن لا نريد أزمة مع الرئيس. لم يفعل أوباما شيئا ولم تفعل إدارته شيئا في هذا على وجه الإطلاق، نتيجة عناد السفيرة الأمريكية ورؤيتها من جانب واحد وتصورها إنه يعني أوضاع الشرق الأوسط دي زي صينية البسبوسة تقدر تخرط فيها كما هي عاوزة وتقدر تطبق ما شافته في باكستان او ما تحاولت ان تقسمه في باكستان على الوضع في مصر. انا ظني انه هم سوف يحاولوا تعليق بعض المعونات او تعليق بعض المساعدات تحت ضغوط الكونغرس الامريكي، لكن في النهاية سوف يحاولوا ان يجعلوا يعني العلاقات يعني شعرت معاوية يعني علاقات باردة ولكنها مستمرة. وايه بقى وفي خط راجعة ان والله اذا انتوا تقدمتوا في تحديد مواعيد الانتخابات البرلمانية والانتخابات كذا، احنا والله يمكن ان احنا ننهي تعليق هذه المساعدات. لو انتوا والله اسرعتوا الخطى في تنفيذ خارطة الطريق كذا، لو انتوا افرجتوا عن مرسي بدون محاكمة، احنا على استعداد ان ننسى المشهد باكمله. وما لا يريد ان يفهمه اوباما انه ليس في وسع السيسي ولا في وسع الرئيس المؤقت ولا في وسع الحكومة الموجودة ان هي تسقط على وجه الاطلاق هذه الاتهامات عن رؤوس الخيانة في جماعة الاخوان المسلمين. نعم، كل من ليس على يديه اثار دماء اهلا وسهلا به، وليه نعم مصر تعالج القضية بنهج مختلف تماما عن النهج الذي استخدمه عبد الناصر. ليست هناك اعتقالات عشوائية جماعية، ليست هناك اي من صور العقاب الجماعي، ليس هناك عزل جماعي كما هم فعلوا عندما كان في السلطة. جريدة الحرية والعدالة بتصدر حتى اليوم، وجريدة الحرية والعدالة بتصدر حتى اليوم، ورئيس الحكومة عمال يقول كل يوم في اي تصريحات وفي كل تصريحاته نحن لسنا حريصين على استبعاد احد الا من ارتكب جريمة يعني